واش عمرك سولتي علاش شي يوتيوبر كيضربوا الحمر بسهولة؟ اليوم جربت حساسية M10، النتيجة فاجأتني بزاف. في هذا الفيديو غادي نوريكم واش هاد الحساسية فعلا كتعاون على ال headshot ولا لا. بقى معايا حتى الاخر باش تشوف واش تستاهل التجربة ولا لا. كما كتشوفوا اصدقاء، اعطيكم دابا الحساسيه، ولكن اهم حوايج هما واحد ثلاثة ديال الخطوات اللي خصك تاكتيفيهم مع هاد الحساسيه. قالها لي ضروري خصك ديرهم. المهم الحساسية اللي هي هادي 157، 189، 96، 82، 50، 49. ودابا غندخلوا التدريب ونجربوها وغنزيدوا على بعض الخطوات وغنشوفوها. اول خطوة هي غتمشي وغدير كلاسيكو، يعني الدم يكون ماشي ما يكونش الدم، لا يوجد دم، خصو يكون الدم. دابا غندخلوا ونجربوا الحساسية اللي عطانا M10. اصدقاء، هذه هي الاسلحة اللي خديت، الاسلحة اللي كيلعبوا بهم كلشي هما هادو. ودابا غنجربوا الحساسية one tap، نشوفوا في ال scope مريقله. كما كتشوفوا اصدقاء، كاين شوية الحمر، شوية الان فوق الراس. علاش؟ حيت ما ضبطناش واحد الحوايج اللي قال لنا ضروري خصك تضبطهم، ضروري كنضربوا شوية صفر شوية احمر. فغنضبطوا داك الحوايج ونرجع لكم ونشوفوا الفرق ما بين هاد الحساسية والحساسيه اللي كاينه. كما كتشوفوا اصدقاء، ضبطناهم وحنا رجعنا دابا وغنشوفوا الحساسية كيولي اوت. ضرب هاد جوج full head ما. كما كتشوفوا اصدقاء، ولا ال full head دابا فاش ضبطنا هذوك جوج ديال الخطوات. الخطوة الاولى هي كدير الدم، يعني الدم في العدو. كما كتشوف غنضرب قرطاسه غيترش عليه الدم، هذاك ضروري خصك تاكتيفيها. كما كتشوف كيترش واحد الدم، هذاك ضروري هو كاين، خصك تخرج وكاين ليه. المهم كما كتشوفوا اصدقاء، حساسية في ال scope اسطورية. هذه حساسية M10، كضرب الصفر هذه. كاين الا زدتي الحاجة الثالثة اللي غنعطيها لكم في هاد المرة صغيرة، غادي تولي وغنديرها ونرجع لكم. كما كتشوفوا اصدقاء، درناها واظن راها بانت لكم. فغنجربوها في ال scope. كما كتشوف شوية اصفر شوية احمر، نجربوه في ال scope اللي بعيد مليحة. كما كتشوفوا اسطورة، ما الا تاكتيفي هاد الخطوات اللي نعطيك. ومع هاد الحساسية M غتولي عندك تقريبا 80%. وهاد اللعيبة اللي اكتيفيتها راه بال scope اللي هي هذه، هي هذه خصك تاكتيفيها غير في ال scope. تقدر تلعب بها حتى بالاخرى بال scope، ولكن كتكون صعيبة شي شوية. كما كتشوفوها الشيء كضرب شوية صفر، ولكن الاكتيفيتي الاخرى كتولي شوية full head. هذه خليها ديال الاسلحة. مثال دابا هنا نقدر نضرب headshot. نشوفوا اسلحة ال shotgun تا هما الدراري جاتكم واعرة ولا لا، واش من يوتيوبر بغيتو الحساسية ديالو غنتواصلوا معاه وغنجيبوا لكم الحساسية ديال اللي بغيتو. كما كتشوفوا اصدقاء، هذه هي الحساسية ب scope ناديه. الناس اللي كيقولوا هاكر، واخا نضرب هنايا، ها وكاين لا شديتي ال M ورفعتيها بالخف تقدر تجيب حمر، فهمتي؟ بلاتي نجي هكا ضرب ضرب، ها شفتوها. المهم الاصدقاء، خلونا نعطيكم الحساسية تبع هذا اليوتيوبر، عطيتها لكم وخطوات اللي قال لي ضروري تاكتيفيهم ونرجعوا لكم. كما واه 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 واه، والله حساسية ماشي طبيعية. شوف كاين لا زيت لا والو، نستخدمها هاك وداكشي ما كاينش. المهم اصدقاء، نرجعوا نخرجوا ونعطيكم الخطوات اللي قال لي ديرهم. اول حاجة وهي الجرافيك. قال لي الجرافيك واخا يكون عندك تليفون اسطوري حاول دير الجرافيك اللي ناقصه، واخا يكون مطلع لك على ال ultra دير الجرافيك اللي ناقصه، هذه ضرورية. ثاني خطوة ولا ثالث خطوة اللي هي ال FPS تكون طالعه، حيت ال FPS كتعاون في نسبه ال headshot، والزر اطلاق النار هو الاهم، هو 44. فهادشي اللي كان في هذا الفيديو، نتمنى يكون عجبك الفيديو وما تنساش كان معكم نيفو ونقول لكم تشاو.